بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم أول حاجة عن الستونز اللي هنستخدمها. طبعا عشان بنعمل أول سيراميك بريبريشن فهنستخدم التيبر فلات، والأحسن إن هي تكون سايز 16 عشان السمك بتاعها من تحت 1 ملي، فلما ندخل بالستون كلها هنوصل للفينش لاين صح. الستونز التانية اللي هنستخدم الفينشنج ستون العادية، وفي اللينجوال فوس هنستخدم الفليم ستون وهنعمل لها فينشنج بالفليم ستون الصفرا، وهنفتح الكونتاكت بالنيدل ستون. طبعا هي نيدل ستون واحدة بس، هو ده نوع ألماني وده نوع تايواني، هو بيكون أرخص، فجبت الاتنين عشان يعني أوريكم الفرق في الاستخدام. طبعا السنة هنحطها في الكاست وهيكون موجود الادجيسنت، وأول حاجة هنعمل لها ريدكشن الليبيال سيرفيس. والليبيال سيرفيس هنعمله على 2 planes. الأول إن احنا هنكون parallel مع اللونج اكسس بتاع السنة، وهنعمل ريدكشن للسيرفايكال ثيرد، وبعدين الليبيال 2 thirds هنعمل لهم ريدكشن، هنبقى نايمين كده هنميل الكونترا على السنة عادي. انما هنبدأ بالسيرفايكال 1 third وهنبقى parallel مع اللونج اكسس بتاع السنة. هنعمل أول حاجة depth grooves، بس مش هنوصلهم للدبت اللي هو الحقيقي، احنا بس هنعملهم عشان نبدأ الريدكشن صح. دي أول خطوة، عملنا 2 ديبت جروفز، وبعدين كلنا الأيلاند اللي ما بينهم وكلت من الجروف يعني لحد البروكسيمال هنا، ومن البروكسيمال لحد ما وصلت للجروف اللي هنا، وبعدين وصلتهم كلهم ببعض. والفينش لاين بنعمله اكويا جينجيفال، يعني هيبقى في نفس المستوى بتاع الجينجيفا تقريبا. دلوقتي هنعمل ريدكشن للليبيال 2 third، للانسايزال 2 third، وهنبقى مايلين على السنة نفسها. دلوقتي لو بصينا على السنة من الجنب هنشوف ان هي بقت التلتين اللي فوق مع بعض والتلت اللي تحت لوحده. بعد كده على طول هنعمل الانسايزر ريدكشن، هندخل بأعرض حتة في الستون، هندخل بيها كلها عشان نعمل ريدكشن ل1.5 ملي تقريبا، وبعدين الباقي هناكله في الفينشنج. عملنا 2 ديبت جروفز برضو، بعدين هناكل اللي ما بينهم ده.
بعد ما خليناه فلات تقريبا بحب اكمل بالتيبر فلات واعمل ريدكشن لللينجوال سيرفيس. اللينجوال سيرفيس بنحاول اهم حاجه ان احنا نمشي مع الاناتومي بتاع السنه، يعني هنخليها، يعني لو بصينا من فوق كده هنشوف ان هي بتضيق قوي لينجوال، فلازم ان احنا نمشي على نفس الاوتلاين. يعني المفروض ان احنا لما نبص على الفينش لاين نشوف نفس الشكل بتاع الاوكلوزال سيرفيس بتاع السنه. وبرضه هنمشي واحنا يعني هنميل على ناحيه السنه شويه عشان ما يحصلش اندر كات. بس أنا دلوقتي هنبدأ نشوف الفينش لاين، بس طبعا هو ما وصلش ل1 ملي. دلوقتي هنركب الفليم ستون عشان نعمل ريدكشن لللينجوال فوسا. اهم حاجه في اللينجوال فوسا ان احنا نمشي برضه على الاناتومي بالظبط وما نغيرش شكلها، ما تبقاش ديب قوي او ما تبقاش فلات قوي، لازم تفضل بنفس الكيرف بتاعها. ولما بنعمل لها ريدكشن بنمشي عليها كلها، يعني لازم ما نشوفش اي بواقي من الكوت بتاع السنه ده، لازم السنه كلها تبقى معمول لها ريدكشن. الفصة زي أي حتة تانية في السنة، فلازم أعمل لها ريدكشن يعني 1 ملي. يعني معظم الناس بيعملوها ريدكشن ويبقى يشيلوا بس السيرفس بتاعها من غير ما ينزلوا، فلازم نشيل منها برضو يعني كويس. دلوقتي هركب النيدل عشان أفتح الكونتاكت في البروكسيمال.
هعمل ناحية بالنيدل الألماني. طبعا لو بصيت هلاقيها ماسكة كويس في الكونترا، يعني لما بضغط مش بتدخل لجوه، مش بتتحرك بس. لما افتح الكونتاكت لازم افكر في ان انا هعمل ريدكشن 1 ملي من البروكسيمال، فانا اقدر ادخل يعني نص ملي بعيد عن السنة الادجيسنت من غير ما ابقى قريب منها خالص، وافتح الكونتاكت عادي. ومش مهم يبقى شكل السنة كويس بعد ما افتح الكونتاكت، المهم ان انا بعد ما افتح الكونتاكت بالتيبر فلات هخليها سموث. وانا بفتح الكونتاكت مش هدخل بالنيدل مرة واحدة كده واعدي بيها، لا انا هبدأ من فوق وهنزل تحت تدريجي لحد ما افتح الكونتاكت كله. بعدين طبعا بالبروب بشيل اللي هعمل الناحية التانية بالنيدل التايواني. طبعا اول فرق ان هي اتخن، وتاني حاجة لما احطها في الكونترا ولو ضغطت عليها كده هتضغط معايا وبتتحرك. بس عادي الاتنين بشتغل بيهم عادي ومفيش مشكلة. برضو هبعد كويس عن الادجيسنت عشان انا هعمل ريدكشن كده 1 ملي، فمش لازم ابقى قريب اوي منها. وبحافظ على التيبر، يعني انا بعد ما فتحت الكونتاكت السنة ما بقتش دايفير، بقت تيبر صح. شيل اللب. طبعا دلوقتي السنة under reduced في كل الأسطح، فهنركب تاني التيبر فلات وهنمشي على كل سيرفيس لحد ما الفينش لاين يبقى 1 ملي تقريبا. هعرف ازاي ان 1 ملي لما ادخل طرف الستون كله على الفينش لاين، يبقى واقف على الفينش لاين.
هنا انا رجعت الانسايزر 2/3 لمكانهم الصح، عشان لما شلت من الانسايزر بقوا النص بنص تقريبا، فخليتهم دلوقتي تاني 2/3 انسايزر 1/3 سيرفايكال. كمل ريدكشن عشان اوصل 1 ملي. وانا بمشي على السنة عمال يعني بغير الاتجاه عشان ابقى دايما مايل على السنة. يعني لما بشتغل على الليبيال بميل كده، على الميزل بغير ايدي كده، على اللينجوال برضو بعمل كده، عشان كل الوولز تبقى convert incisally وما يبقاش في undercut. ببص من الانسايزر عشان اشوف انهي جزء وصل 1 ملي وانهي جزء لسه موصلش. وتقريبا كده خلاص. لو حابب ممكن اتأكد بالبروب. اقل من 1 ملي بشوية.
دلوقتي هنركب الفينيشنج ستون، ونبدأ نعمل فينيشنج لكل الأسطح، ونعمل راونديشن للشارب انجلز اللي هنا. عشان السنة الرفيعة فالستون بتجري مني، فأوطي السرعة. أعمل راونديشن للشارب انجلز. واعمل فينشنج برضو للفصة بالفليم ستون الصفرا. دايما وانا شغال على الانسايزال ايدج بخلي التيبر فلات ستون او الفينشنج ستون مميلة بالاتري، عشان هو اصلا انا عايز اطلع الانسايزال ايدج مميلة برضو بالاتري. برضو لما نعمل فينيشنج للفصة هنمشي عليها كلها. بعد كده في حاجة مش أساسية، بس هي بتنعم السن أحسن من أي حاجة تانية، بس هي composite finishing kit. هي ب85 في أي دنتال ستور. بنستعمل منها اللون اللي هو الأزرق ده، بنستعمل الكاب عشان نعمل الفصة، والديسك عشان نعمل بيها السيرفس. بس وكده كده احنا هنحتاجها يعني في السنين اللي جاية. هركب دي أول حاجة عشان أعمل الفصة. ممكن برضه أعمل بيها راونديشن للانسايزر ايدج كده.
ديسك ممكن استعملها على الليبيال سيرفيس. وآخر حاجة بحب أعملها بستخدم الفرشة. دي بتكون بجنيه ونص في أي دنتال ستور بقى، وبتلمع البريبريشن كويس. كده خلصت. طبعا المفروض الفينش لاين كان ايكويجن في الأول، بس هو عشان السنة بتتحرك بس. الأوكلوزال سيرفيس لما نبص عليها هنشوف الفينش لاين متساوي. لو بصينا من الجناب هنشوف إن في convergence في كل الاتجاهات، وفي roundation لكل الانجلز، والفصة تبقى smooth واخدة نفس الشكل الأصلي بتاعها. الفينيشنج والحاجات دي مخليها السنة يعني بتلمع كأننا مشترينها كده. بس كده، بالتوفيق.